الصراحة هذاك اليوتيوب ديال المغرب عرفتي ولا تيعيفني، تيجيب لي التقيه، اقسم لكم بالله صاحبي. عرفتي تدخل ليه تيبانوك شي كمامر وصاحبي، لا زين لا مجي بكري، الا زين لا مجي بكري، وبنادم ما مخلقش. عرفتي هضره ديال ماشي ديال الزنقه، عرفتي واحد الهضرة كي داير، ما كبرناش حنا في ديك الهضرة كلها. ونقول لكم هضره العروبية وبزاف عليهم. العروبيه الله يعمرها دار والله. الا هذيك الكلمة دابا اللي تيقولوا هذوك عروبيه، عروبية بزاف عليكم اصاحبي. ولاو تيطلعوا غير الكلاخ والمشردين ذهنيا، المعوقين. فين ما كان شي معوق ذهني تيخرج وتيبغي يدير ال buzz، انا وتيدير هذاك الروتين اليومي الموسخ. وهذوك الاغبياء اللي تيتفرجوا، راه نتوما جزء من المشكل، راه نتوما جزء من المشكل. وعلى ما تيبين من هنا لقدام اليوتيوب، او علاش دابا وليتي تشوف اليوتيوب ديال المغرب ما يبقاش يطلع، وتا الاشهارات اللي تيحطوا فيه غير هذوك الاشهارات الرخاص، هذوك الاشهارات cheap. علاش؟ حيت ماشي ما كاينش المحتوى اصلا، هذاك ماشي محتوى حق الله. وليتي تشوف بنادم ولاو تيوصلوا للمحاكم والشوها. ديروا عقلكم شي شويه، راه شرفتو وكبرتو، وخصكم تخليو شي حاجة زوينة لوليداتكم. وهذاك الغباء راه ما بقاتش شي حتى يدخل الغباء لراسو، تيدخل الغباء لراسو اللي غبي بحالهم. لذلك انا ما تنصحش هاد القنوات ديال التفاهة وتتفرج بنادم في التفاهه. ما تبقاوش اصاحبي تدعموا التافهين والتفهاء، راه خصكم تبدلوا. 2023 الناس راه تطورات وتتبني مجتمعات ديال بصح باش تسيطر على العالم، وانتم باقيين تتفرجوا في هذوك الاغبياء ديال اليوتيوب. كما قلت لكم، لا زين لا بجي بكري، والغوغاء والاغبياء والمكلخين تيخرجوا تيهضروا شي هضره، وبنادم عرفتي يدخل يتفرج فيهم. هنا باش تعرف النسبة ديال الغباء كيفاش تتزاد، والنسبه ديال الامية غادا وتتزاد. واخا تلقى ناس مثلا قراو، ولكن عندهم النسبة ديال الامية طالعه ومكلخين بزاف وتافهين. اذا هذا message لهذوك الاغبياء ولهذوك التفهاء اللي صدعوا لنا راسنا وعمروا فرق عاد اليوتيوب، ما بقيناش كاع تندخلوا نتفرجوا فيه. دي اكثرية ديال المغرب، اي حاجة تهضر بالدارجة المغربية عرفتي عفنتوها، خنستوها، عرفتي شتمتوها. كان هذا هو ال message ديال اليوم الاغبياء من خوكم هشام. تشاو، تهلاو ليا في راسكم وتفرجوا في محتوى زوين ونقي باش نطلعوا شوية من ال niveau كما خلاها كبور، ال niveau طايح. Take care my friends.